السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا فيديو جديد. دابا راه 5 ديال العشية، قريبه 6. جينا نفطروا في احسن مطعم في الطايف اللي هو الرومانسية. من ناحية الجلسة والراحة بصراحة مريح مريح بزاف، وقلت علاش لا ما نصوروش معاكم. هنا كما العادة ولادي كيطلوا، حيت ما بغيتهمش يخرجوا كيبقاو يهبطوا ليا في الدروج، راني حابساهم. هذه جلسه ارضية، فيه جلسه بالكراسه، ولكن الارضية كتبان ليا مريحه اكثر مع الدراري، زعما تقدري تحبسيهم، مع الكراسة كيبقاو يطيحوا. هذه صافي. وهنا كنتسناو الاذان ياذن، وراجلي مشى ياخذ الفطور، طلب الفطور وجا كيتسنى غير الفطور يجي وصافي. كما كتشوفوا كنحب نشارك معكم يومياتي، واخا انا راه عارفه نفس الفلوقات كتعاود والحياة اليومية هي هذه، ولكن كنقول ماشي مشكل باش ما نوقفش تاني نعس على القناة ونبقى خامره على القناة تاني. كنقول نصور اي حاجة كانت راه نصورها. شوفوا حنا بركنا على الشارع باش يبان لينا زعما الشارع، والدراري تا هما يفرحوا، زعما ما يبقاوش يبكيو يسحبوا راسهم محبوسين. ايوا هنايا راه الفطور وصل. حنا حيت جينا بكري وصلنا بكري الفطور. هنايا طلب راجلي هذه crème caramel ديالهم صافي، وكبسه ويمكن نص نفر ولا نفر مشاوي صافي، والكنافه. وانا القهوة واتاي جايباهم معايا من الدار، على اساس هنا ما كتكونش واقيلا القهوة العربية، والله ما عرفت. المهم غالبا ما كاينش القهوة العربية في الرومانسية صافي. هادشي اللي طلبنا للفطور، الحمد لله والشكر لله. وكنتسناو الاذان ياذن شوية، عرفنا راه باقي شوية معطل على باقي معطل على الاذان، عرينا كنتسناو الاذان وباقي. ملي جينا نشوفوا الوقت لقينا باقي شوية، باقي شوية. وتماك هذيك فتوش زوين، في الاول ما كانش عندي معاه، دابا ولا كيعجبني. وهذه كنافه على حساب القهوة وصافي. هنا من بعد ما فطرنا جينا للدار، لبست ولدي فركسو طالع داخل للتيك توك، يحمق على التيك توك ديما طالع هابط. الله يحفظ لي ويخليكم ليداتكم. ايوا هنايا رجعت معاكم، بغيت نديرو السحور مع بعضياتنا، وبغيت نشارك معاكم النهار ديالي من الفطور حتى السحور. حنا كنتسحروا بكري كما كتشوفوا راه باقي الحال، ولكن كنتسحروا بكري على اساس واخا راه كنسهروا حتى الفجر، حتى كنصلوا الفجر ونعسوا، ولكن غالبا لا جانا جوع كنتسحروا مع ديك 12 11 10 صافي. داك هو سحورنا كيبقى حتى الصباح، ماشي ضروري حتى 3 صراحة، حيت بعض المرات كيكون فيك النعاس، بعض المرات ما كيقدرش الواحد ينعس وهو يلا كاين، فكنفضلوا اننا نتسحروا بكري. صراحة عمرنا تسحرنا مع 3، دائما 12 1 10 11. مع داك 10 حنا كنكونوا يلا فاطرين، غير مع الفطور ما كنكونوش كاينين بزاف، حيت الواحد ما كيقدرش من بعد ما يفطر ياكل زعما بزاف. وهذه هادشي علاش كنفضلوا اننا نتسحروا بكري. انا تذكرت ما عنديش البصله وكنت خارجه نجيبها، راجلي كاين في الدار، ولكن انا قلت خليني نخرج شوية نمشي شوية، ويلصق فيا ولدي وهزيته معايا، درتو في هاد العربية. يلا خديتها زوينة صراحة وخفيفة. عندي عربية توم، ولكن كنقول حسن ليا صافي. هنايا جيت نجهز الفطور ديالي، قليت شوية البطاطا ودرت الكروفيط على البصله وشوية الفلفله، حيت انا ما عنديش مع مطيشه هذاك الكروفيط ليا الحوت، حيت راجلي ما عندوش مع الحوت، درت ليه هو الدجاج صافي. وهاد السمبوسه ديال دابا حنا فاش بغينا نخرجوا كنت صايبت السمبوسه صافي، بديت فيها وصافي فطرنا برا، ونضت هي سخنتها وحطيتها هنا في الطبسيل. ودابا نتسحروا بالصحة والراحة. وصراحة رمضان غادي كيجري، اليوم 15 يوم في رمضان، صراحة انا كنحس به غادي كيجري ديال بصح. الحمد لله، اهم شيء الواحد يحافظ على صلاته وقيامه، ماشي يعني رمضان للعبادة والتقرب من الله. صراحة احسن شهر، والشهر الوحيد اللي كنحس به انا بعدا كيدوز دغيا صافي. هادشي اللي كاين. وهنايا غادي نوريكم، هنايا شرينا طابله ديال التلفازه، حيدت هذيك، حيت هذيك شفتوها كيفاش دايرة زوينة في الابيض على حساب الطاولة assortie. وهنايا جبت ديق حيوه كحلة مع الحلوة، هذه صايبت هاد الحلوة كانت عندي في الثلاجة زوينة كتجي، دابا نشاركها معكم. هذه بالشراب ديال الفينتو شفتها في التيك توك. وحاولت ندير بحالها. انا راه وليت كنعرف ندير الحلويات، وليت خبيرة. في الاول كنت كندير غير السمبوسه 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 صافي. وهنا كنطفي الضو وكنبقى بار كنتفرج حتى يأذن الفجر. ماشي زعما احسن حاجة الواحد يتسحر بكري ويبقى بارك يقرا القران، يتقهوى، يتفرج في شي حاجة كتعجبو. المهم هكا شوفوا هاد الشجرة حتى هي خديتها في الازرق، جات assortie مع الارض. شوفوا كيجي زوين البيت بحال هكا. وخدت هذيك الطويبله اللي كتشبه لها الطابله من ايكيا، حتى هي عجبتني بزاف. وحطيت واحد الزاوية درت فيها القران وبلاصه كتكون خاصة غير بالصلاة. صافي هادشي اللي كاين، وهذا هو ال vlog ديال اليوم. حبيت نشارك معكم داكشي اللي خديت، قولوا لي واش عجبكم ولا لا. شوفوا كما كتشوفوا انا خدتها في الصفر على قبل الكنب فيه الصفر، وهذه درتها في الصفر على قبل الكنب فيه الصفر، وديك الزرق حيت الكنب فيه الزرق. وصافي وهنايا كنقول لكم السلام عليكم، وهذه هي نهاية الفيديو. كنشكركم بزاف ومع السلامة، الله يحفظكم ليا، bye bye.